جوهرة FM. الدنيا وما فيها. فينا توا في ال live streaming على ال page officielle جوهرة FM على فيسبوك، ادخلوا توا تلقاو ال live فيسبوك، تفرجوا في البلاتو. نحب نعرف سوريز شنو les matières اللي ما جبتش فيهم 20؟ هذا السؤال اللي حبيت نساله له انا من قبيله. les matières شنو ما جبتش فيهم 20 وشنو اللي جبت فيهم 20؟ l'anglais جبت 19 و sciences جبت 19. تبارك الله. والعربي جبت 19 25. معناتها الباقي الكل حساب و sport. هذه احسن 19 خويا matière معناها. عندك. 19 راه طايح شويه، معناها حسيتك طايح برشا 19 في ال sciences. مستانس 20 في ال sciences ومستانس زاد كيف كيف 20 في l'anglais. اما هذاك علاش حتى انا حسيته حاب يجيب 20. ان شاء الله في ال neuvième année تجيب فيهم الكل 20 وفي الباك تجيب في فيهم. l'anglais هي اللي غلطت فيها. نتصورك غلطت في s ناقصه. ركز في الكلمة الغلطه. شنو الغلطة؟ قال لك all the family are وقال لك معناها fill in the blanks، يعني حطيت all the family are happy. هو قال لي لازمك تحط مثلا in the house، in the living room، حاجة كيما هكاك. Donc انت حطيت adjectif في بلاصة ما تحط ال lieu، معناتها هما وين. Donc بالحق معناتها فيق بها معناتها. تبارك الله عليه، وفاق بها وحده الغلط. يعطيك الصحة يا سيدي. عبد السلام كي عديت انا sixième الكل fill in the blanks. 29 على 30 حتى هكا زيد. انا الكل حياتي كل fill in the blanks. يعطيك الصحة تبارك الله ياسين عليك. الساحلي، ما شاء الله عليك، ان شاء الله تطلع astronaute قد الدنيا في النازا وتشرفنا توانسة الكل. ميرسي سيد بو ياسين الساحلي، يعطيك الصحة. تحب تقول حاجة؟ ميرسي على الاستضافة هذه. اهلا وسهلا. وان شاء الله نجيكم في الباك. ان شاء الله في ال neuvième وفي الباك. في ال neuvième وبعد في الباك. والعقبه الخو ان شاء الله. وعامل مدام. اخرين، عامل نحب اخرين. نشكر كل واحد عاوني في ياسين، que ce soit المعلمين والا المديرة والا جيران وصحاب والناس الكل اللي سالت على والحفله ياسين وين ودعمته. توا الحفله؟ اللي بيه الفايده. مازلت ما نعرفش، فرحه كبيرة هي. هاي نحب بك. نشكر خاصة سيدي منصور سيدي، خاطر هو دعم ياسين وباه كي نعطيو ثقة كبيرة للصغير. خاطر Le plus important، c'est la confiance. ال confiance هذيك خليته يمشي لبعيد برشا. يعطيك الصحة madame، merci monsieur، شكرا ياسين، سلم عليه دور، اعطيني بوسة. بارك الله. خلي يتفرجوا فينا في الفيديو déjà بال webcam ينجموا يراو البوسة توا، خذ سوريس خنبوس. يعني عبد السلام قاعد يبوس كما تشوفوا ياسين الاول في الجمهوريه ياسين. مش كل يوم يجيب حلال الاول تاع الجمهورية في sixième باش année يرجعنا primaire. برشا الجوهرة FM، خاطر اكيد باش كل عام معناتها باش يتالقوا، اكيد احنا باش نستضيفوه في كل مرة هكايا. وانا والله يحصل لي الشرف كي كل يوم وكل résultat نتاع باك ولا neuvième ولا sixième نكون مع الاوائل والمتميزين الكل. بالحق شرف لينا احنا هذايا نكونوا بحذانا، واحنا نشجعوا ديما الناس اللي qui sont distingués وعندهم يقولوا في رواحهم. ان شاء الله العاقبة اللي مازال ما نجحش في ال contrôle نتاع الباك واللي قاعدين يعديو. جوهرة FM.